اهلين، كيف حالكم؟ ايش اخباركم؟ اليوم غيرت مكان التصوير، حسيت هنا احلى ومره حلوه الاضاءه. ماني مستخدمه اضاءه كتير ومعتمده على الاضاءه اللي جايه من الشبابيك اللي قدامي، ف ماجنيفيك. كيفكم؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم في هذا الفيديو راح اتكلم معاكم عن الريتينويد للمبتدئين، ايش المعلومات المهمه اللي لازم تعرفوها عن الريتينويد قبل ما تبداوه، وكمان ايش انواعه وكيف طريقة استخدامه. قبل ما نبدأ هذا الفيديو كالعادة، لو لسه ما اشتركتوا في القناة بليز اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم تنبيه دائما لما انزل فيديو. معكم مي، ويلا نبدأ الفيديو. ايش هي الريتينويد؟ الريتينويد هو فيتامين A، واسم ريتينويد هو اسم عائلة فيتامين A لأنه في أنواع كثيرة تحته. في هذا الفيديو راح أتكلم معاكم عن التوبيكال فيتامين A أو التوبيكال ريتينويد اللي بنستخدمها على البشرة كمستحضر من مستحضرات العناية بالبشرة. في أنواع من الريتينويد تحتاج وصفة من طبيب الجلدية عشان تستخدمي هذا المستحضر، وفي أنواع بتكون موجودة over the counter أو موجودة على الشلف في الصيدلية، تقدري تروحي تشتريها بنفسك وتستخدميها في البيت. أنا راح أتكلم معاكم اليوم عن أشهر الأنواع اللي بتلاقوها في الصيدلية، وأشهر الأنواع اللي دكاترة الجلدية بيكتبوها للمرضى اللي يبغوا يستخدموا هذا المستحضر. أبدأ لكم بالنوع اللي ما يتطلب وصفة، اللي تقدروا تلاقوه في الصيدليات، وهذا النوع اسمه ريتينول. الريتينول يا بنات في منه تركيزات تتراوح من 0.25 إلى 1%، ما في رينج أكتر من كذا. يعني لو لقيتي ريتينول بيقولك إنه 2%، أنا ما أدري هذا التركيز، ما أعرف، ما عندي أي فكرة عنه. لو المنتج كان مكتوب عليه إنه بيحتوي على الريتينول لكن المنتج ما هو حاطط التركيز، في الأغلب بيكونوا مستخدمين أقل تركيز اللي هو 0.25%. نصيحتي لكم استخدموا الريتينول اللي عليه التركيز، لا تاخذوا نوع ما هو على التركيز. النوع الثاني اللي ممكن تلاقوه بدون وصفة اللي هو كريم الديفرين اللي بيحتوي على الأدابالين. الأدابالين ممتاز جدا، تركيزه بيكون 0.1% ومناسب جدا للبشرات الحساسة واللي بتعاني من حب الشباب. أشهر الأنواع اللي بتتطلب وصفة اسمه تريتينوين، هذا قوي جدا جدا جدا، عشان كده يحتاج وصفة من طبيب الجلدية لأنه قوته تعادل 100 مرة الريتينول اللي بتشتريه من الصيدليات بدون وصفة. ولأنه يعتبر فعال فنسبة وجوده في المنتجات بتكون أقل بكثير من الريتينول. أضعف نسبة موجودة هي 0.025، يعني 0.025. نيجي لوظيفة الريتينول وليش قوي جدا. الريتينول أهم وظيفة ليه إنه بيسرع عملية تجديد الخلايا، السيل تيرن أوفر، بيخليه مرة سريع. الشيء الثاني بيقلل علامات تقدم سن البشرة زي التجاعيد والفاين لاينز، وكمان بيأخرها. وكمان بيستخدموه في علاج حب الشباب لأنه بيعالج حب الشباب، وكمان بيخلص البشرة من آثار حب الشباب، كمان بيوحد لون البشرة. الريتينول منتج جميل جدا، بيخلي البشرة جدا صافية، بيخلي مظهر البشرة صغير في السن، بيأخر علامات تقدم سن البشرة، فهو منتج صراحة جميل. متى تبدأ تستخدمي الريتينول؟ في نهاية العشرينات وبداية ال30 هو أنسب وقت لك إنك تستخدمي الريتينول، لأنه في هذا الوقت الكولاجين بيقل في البشرة، بتبدأ تبان على البشرة علامات تقدم سنها. أنا أنصحك إذا كنتي لسه ما استخدمتي ريتينول أبدا في حياتك، أو مثلا تبغي تستخدمي الريتينول اللي بوصفة، أبدأ بالريتينول اللي تقدري تلاقيه بدون وصفة، لأنه بشرتك حتكون حساسة للريتينول كأول استخدام، لأنه يزود الإريتيشن في البشرة، يعني يخلي البشرة جدا حساسة لأنه بيجدد طبقات الجلد. الشيء الثاني انه حيخلي بشرتك فيها قشور. في بعض المقالات كانت بتقول انه الريتينول لو استخدمتيه وانتي عندك حب الشباب، ممكن في البداية في بداية كم اسبوع تلاحظي انه حب الشباب عندك شوية ساء او صار اكثر شوية، بعدين بيبدأ يخف ويبان اثر الريتينول على البشرة. والبشرات طبعا تختلف من شخص للتاني، وحساسيتها تختلف من شخص للتاني. مع الوقت البشرة بتتعود على الريتينول وتلاحظي انه الاثر بدأ يبان وشكل البشرة اتغير. عشان كذا لو ابدأي بالريتينول، ابدأي بتركيز جدا صغير، لا تبدأي بالتركيز العالي مرة واحدة.
لأنه البشرة تحتاج وقت زي ما قلت عشان يحصل لها toleration أو عشان تتعود على الريتينول. لو بشرتك دهنية ممكن تبدأي بالتركيز اللي هو من 0.3 ل 0.5 أنصحك فيه. لو بشرتك جافة أبدأي بتركيز أخف من كده بكثير، يعني أبدأي من 0.25 وانتي راقبي حساسية بشرتك. لو انتي عارفة ان بشرتك حساسة لازم تبدأي ب 0.25 اللي هو أضعف شيء. أنا بشرتي مختلطة فأنا راح أبدأ مثلا أقول لكم ب 0.3% وأشوف بشرتي إذا تعودت عليه أبدأ أعلي التركيز. المهم كمان تعرفوا انك مو بس تبدأي بتركيز قليل، الفريكونسي او قد ايش بتستخدمي الريتينول. مثلا استخدمي الريتينول في بداية الامر نقول لمدة 2 إلى 3 أسابيع، 2 أو 3 في الاسبوع فقط، وراقبي قد ايش بشرتك بتتعود على الريتينول. بعد 2 أو 3 ابدأ اعلي هذا الاستخدام من مثلا 2 3 الى يوم ايوه ويوم لا. وبعد مثلا 2 أو 3 ممكن تعلي الاستخدام إلى كل يوم حسب حساسية بشرتك وحسب البشرة قد إيش اتعودت على الريتينول. يفضل استخدام الريتينول خلال المساء لأنه يعتبر علاج للبشرة. لو بشرتك دهنية ممكن تبدأي ريتينول سيرم لأنه قوامه خفيف على البشرة وبالتالي ما راح يسد لك المسام. لو بشرتك جافة ممكن تستخدمي ريتينول في صورة كريم لأنه بشرتك راح تكون حساسة شوية للريتينول، فالكريم راح يرطب لك البشرة والريتينول راح يسوي شغله. أحلى نوع من أنواع الريتينول يكون encapsulated ريتينول. يعني ايش؟ يعني الريتينول موجود ومغلف بطبقة من مادة بتكون مرطبة للبشرة، بيكون كأنه كبسولات صغيرة جوة الكريم. هذا أحسن نوع من أنواع مستحضرات الريتينول اللي تستخدميها. الريتينول اللي بيكون نوعه هذا encapsulated هذا ممتاز اللي بشراتهم حساسة. الطبقة هذه اللي هو مغلف بيها تعتبر هي الشيء اللي بيرطب البشرة، فلو بشرتك جافة وحساسة هذه الطبقة المغلفة للريتينول راح ترطب لك البشرة، والريتينول يخرج منها شوية شوية بطريقة بطيئة لكن حيوصل للبشرة وحيسوي الغرض المطلوب منه. للأسف الحامل ما تقدر تستخدم الريتينول لأنه ما في دراسات اتعملت على المرأة الحامل وشافوا إذا كان الريتينول مناسب لها أو لا. لكن إذا تبغى شيء يقلل من علامات تقدم البشرة ويحمي بشرتها ويعالج مشاكل في بشرتها أو شيء يخلي الخلايا تتجدد، ممكن تستخدم أي مستحضر فيه له AHA اللي هي الألفا هيدروكسي أسيد. هذا الإنجريدينت يعني جميل جدا جدا وأنا شخصيا أستخدمه دائما. لو بتستخدمي كريم ريتينول لازم تستخدمي كريم حماية من الشمس، لأن الريتينول بيجدد خلايا البشرة وبيخلي البشرة معرضة لليوفي لايت، هي اللي بتسبب علامات تقدم سن البشرة. بالتالي البشرة حتكون معرضة للشمس، يحصل لها إريتيشن، تصير حمرة، تصير مجهدة، تصير تعبانة. فلازم تستخدمي كريم حماية من الشمس، أقل شيء يا بنات يكون 30 SPF. لما تستخدمي الريتينول خلال المساء أو خلال النهار مهم جدا إن انت تستخدمي كريم مرطب بعده، لأنه حينشف البشرة وممكن يخلي البشرة تتقشر، لأنه زي ما قلت بيجدد خلايا البشرة. وبس وبكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى تكونوا استفدتوا. بليز لو عجبكم الفيديو لا تنسوا تسووا له لايك وكمان شير الفيديو everywhere. بليز لو ما اشتركتوا في القناة اشتركوا فيها، سووا سبسكرايب واضغطوا على زر الجرس عشان يوصلكم تنبيه لما انزل فيديو جديد أول بأول. كانت معكم مي، اشوفكم في فيديوهات تانية.